ذاك الموقف اللي لو طالع للناس كان فضحت، وكان صارت مشاكل، وجوز صارت عشاير وصارت طلايب وصارت كذا وكذا. ذيك القضية اللي أنا سويتها وهي غلط والله سترني. تخيل وياي انه ذاك الموقف اللي اني مريت به وما حد يدري به، ماذا لو هاي القضية طلعت بوقتها؟ يعني شنو اللي راح يكون؟ راح انفضح، راح يصير بيها شيء، ايش راح انا ما ادري يا قضية الان، انت تفكر وحدك، انا افكر وحدي. ايش كان يكون الموقف؟ قضية في بالي، قضية في بالك، قضية في بال آخر. ماذا لو هذه القضية التي سترها الله عز وجل علي لم يسترني في وقتها؟ شو راح يكون الموقف؟ مثلا أنا هسه ايش قد صار لي بالسجن لو ذيك القضية ما الله عز وجل كاض على قلبي وكات هورت ورحت هديت على بيت فلان وسويت له طلابة، أنا الآن ايش قد خلصت من السجن؟